بارطاجيو لي ال live. اهلا، نحبك اختي سندس، الله يعاونك على فعل الخير، امين يا ربي. الله يخليكم، نحتاجكم كاع. قال لك دل الخير كفاعله، اللي يوري كلي راكي نتيا فعلتيه. بارطاجيو لي ال live، نحتاجكم كاع ونبغي نهضر معاكم كاع. جمعه مباركة البنات، ديروا j'aime باش يطلع ال live. شوفي هذيك ال j'aime غادي تصدقي عليها، هذيك ال j'aime اللي غادي ديرها بالك تكوني خير على فاعل الخير. الله يخليكم ديروا لي j'aime. صباح الخير والقلوب والمشماش، merci beaucoup عمري. صباح الخير، جمعه مباركة، جمعه مباركة البنات. الله يخليكم ديروا j'aime s'il vous plaît، ديروا j'aime، طلعوا لي ال live باش نبدي. الناس راهي تموت وانتي دايرة ال live، الله يهديك. صح حبيبه، الله يهديني، امين ان شاء الله يا ربي. اليوم الجمعة الله يهدينا كاملين. البنات الله يخليكم، هذوك اللي راهم يموتوا وصوروا كي راها كانت الزلزلة، ان شاء الله الله يهديهم. اللي راهم يوريونا كيفاش راها هاطاي وكيفاش راها الدنيا، الله يهديهم. كاين شحال من واحد داير live باش الناس تعاونه، الله يهديه، الله يهدينا كاملين. معليش ربي هكذا ما عطاك قد عقلك، معليش. البنات الله يخليكم بارطاجيو ولا يمشي لي. Sana görüntü olarak katılma izin ver. الله يخليكم البنات بارطاجيو لي ال live باش نبدي نحكي نيشان، ما نبقاش غير نعاود ونعاود ونعاود. وراكم البنات؟ الله يبارك عليك حبيبتي الغالية، merci beaucoup عمري. البارح حضرت معاها في انستغرام، راهي في حاله والله، ايه راه في حاله. البنات راني باغية نتوصل لكم، الله يخليكم. كاين بزاف كمية اللي فيها taille اللي الناس مازال ما وصلهاش، ما الهلال الاحمر تاني مازال ما وصلهاش، كما الجهة اللي تسكن فيها امان la famille نتاعها حتى واحد مازال ما توصل له، راهم لا قطنيات لا ماكله لا شراب لا والو. اي واحد يبغي يساهم، اي واحد يبغي يساهم، الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم. راكم تعرفوا الحانوت، اي حاجة بغيتي تجيبيها، قطنيه عندك في الدار مستعملة معليش، اي حاجة عندك تقاشر، محتاجين للتقاشر. راها كرات امل زوج تاع الكاميونات الكبار باغية تديهم هي لفاميلتها، alors نعاونوها باش تعمرهم. من الصباح وهي تبكي، من الصباح قالت لي انا ما نقدرش نعمر كل شيء زعما بوحدها، c'est vrai حنا نعاونو فيها، بصح انا تاني ما نقدرش نعمر لها كاع زوج كاميونات. البارح شتو عمرت قد لوطوتي، ما نقدرش نعمر لها كاع كاميون. كل واحد كما قال لك الله يحسن عونه، تشاركي باللي قديتي عليه، شده تاع ما، شده تاع jus، شده تاع كاطو، ولا قرعه ولا قطنيه وحده مستعملة، تقاشير، اللي كاين جيبوهم للحانوت قبل نهار الحد ان شاء الله. غادي تعمر الكاميونات، بالك احتمال، مانيش عارفه، احتمال بالك انا تاني نمشي معاها ان شاء الله، ما نخليهاش بوحدها. الا كان كاين زعما ال place في اللوطو اللي راه ماشية فيها هي، ولا في الكاميون اللي تمشي فيها، انا تاني نمشي معاها الا كان ال place، باش من بعد ما تقولوليش قلتي وما قلت ما قلتيش. الا كاين ال place انا تاني غادي نمشي معاها لها طاي البلاصة اللي ما قالت لي غادي باغية نعطي لهم بيديا، قالت لي مانيش، ما كاينش شي صوالح اللي ما نقدرش نهضرهم في ال social media، فهمتوا؟ كاين بزاف البلايص فيها طاي راها كبيرة ما شاء الله، كاين بزاف بلايص اللي تا واحد ما وصلوا لهم. ربي يرضي عليكم، ربي يوفي لكم ان شاء الله، يكون في ميزان حسناتكم. قطنيات زادوا لهم ال prix هنا الاتراك، قطنيات déjà ما راهمش كاينين، غاليين، وكملوا كملوا كملوا كملوا. قالت لك قلعي الرموش وعاوني، هذه ماشي تبردك وتسردك. رانيا تركي، ها شوفي فين رحنا وهي فين رحنا. واسم نقول لك الله عطاك عقل العصفور، بالك العصفور كي كانت الزنزله كان شتي واحد العصافير كي كانوا يحسوا بلي راه كاين زلزال، انت ما تصلحي حتى الحاجة فهاد الدنيا راكي غير زيادة. كان ربي دارك نفس الشيء على الحيوان، الحيوان راه خير منك. واسم نقول لك هذه تكفيك الجمعة هذه، نعاونو حتى بكلمه طيبة. يعطيك الصحة، امين، بارك الله فيك، merci beaucoup. تعاونوا باللي قديتو عليه، باللي قلت لكم قرعه ماشي مشروط تبعتوا لي الدراهم، اللي يخاف ولا ما امنيش ولا مانيش عارفه، هذا كلشي نصوره لكم. كي غادي نعاونها بالشي اللي قديت عليه، غادي نديكم ونصور لكم ونوري لكم فوق راهم ماشيين، ولا قديت نمشي انا معاها انا تاني غادي نمشي معاها. عاونوا بشي اللي قديتو. الا عندكم قطنيات، القطنيات ما راهمش كاينين، شابويات، التقاشر، صبابط تاع الثلج، اي حاجة تقدري تعاوني عليها، les couches، ال ravitaillement تاع الدراري صغار، تاع les bébés. Ha. E tamam. Emel, Emel, ben Canlı'dayım. Söyle, sen nasılsın? Neyi canım? Aşkım, ben Facebook canlı yaptım. Söyledin senin durumu çok kötü, ağlıyorsun diye. Onlar sizi duyuyorlar. Söyle. Söyle, Hatay'a kimse ulaşmadı. Kimse Hatay'a ulaşmadı. Ama Arapçaya söyle. Arapça Ben söyle. hiçbir şey, inan ki diyecek halim yok. Arapça، Arapça. احكي عربي حبيبتي، احكي عربي، هم ما بيعرفوا حبيبتي تركي. والله ما لي حيلي، ما حد ما يروح لهونيك، ما حد ما يروح. كليتن رمون، كليتن ماتوا، ما حد ما يروح لهونيك. آخ آخ. Tamam canım, hadi telefonum çalıyor. Tamam, bay bay. Hadi. Görüşürüz. Diyor ki abisi yarın 10'da gelecekmiş. Demiş ki şeye, battaniye ihtiyacımız var. Su, gıda, şu bu ihtiyacımız var. Eğer toplayabiliyorsa toplasınlar, yarın gidelim. Biz alışveriş yapacağız. Komple alışveriş yapalım. هاي خوها راه جاي هو Ondan تاني sonra من اوروبا، يسكن خوها في اوروبا، هو اللي حتى déjà اللي كرا الكاميونات الكبار. Alors قال لها essayez تعاوني شحال ما قديتي والغاز انا نشريه. هو شحال قداه يعمر كاميون؟ ساكن في اوروبا ولا ساكن كاع في اخر الدنيا، شحال قداه؟ اللي بغيتو البنات، اي حاجه، اي حاجه، حاجة نقول لكم، حاجة اللي محتاجين لها، قطنيات، البونيات، الماء، les couches، اي حاجة تقدروا تعاونوا بها تعاونوا بها. غادي تشوفوا بعينيكم كي تمشيو، كي توصل غادي، الا ما مشيتش معاها انايا، تصور لكم وتوري لكم باللي راه هي sûre غادي تمشي. O gidiyor, değil mi? Pazartesi evet, onlar da gelebilir demiş. Biz de mi? He. Alors ان شاء الله انا تاني غادي نمشي معاها. هضرت مع خوها، قالت لها سندس راه باغية تمشي تعاوننا، راجلي قال لي نمشي معاكم. هي كيف غادي نمشيو ونعاونوه، نقسمو معاهم. وهذا ما كان. نتوما البنات قبر pazartesi الاثنين هما يمشيو، الاثنين كيف حنا نمشيو. الله يرضي عليكم، يكون اخر يوم نهار الحد اللي قديتو تعاونوا به تجيبيه لهنايا الحانوت. الحانوت كي تعرفي، جيبوا اي حاجة بغيتوها، قلت لكم حتى صوالح مستعملين، صوالح دراري صغار، اي حاجة بغيتو تشاركوا بها يكون في ميزان حسناتكم. راكم تعرفوني انا اختكم، ماشي كما قال لكم انا كلكم عركم على بالي. انا شي صوالح اللي قلعتهم لحمي والبارح باش برعت بهم الهلال الاحمر، كذب عليكم. انا ثاني كاين شي صوالح قلعتهم ميزان. انا يا شحال ما بعتش من الزلزال، من قبل مانيش نبيع كيما اللي كنت، البيع راه ناقص. عندي الكريه تاع الحانوت، عندي صراعات باش نخلصها، عندي كريه تاع الدار، عندي شحال من حاجة. بصح معليش، ربي هو اللي يرزق، كما قال لك حنايا نعاونوا باللي كاين، وربي دوك يوري يعطينا الاضعاف والاضعاف. هاد الصدقة غادي تعرض عليكم. قلوبنا تبكي من الدم. الجزائر كيفاش نعملوا؟ قلت لهم ما يقدروش من الجزائر. ما تقديش من الجزائر، نهضر اللي كاين هنايا ولا اللي في اوروبا ولا تقدروا باي حاجة، حتى 10 اورو نقدر تجيب لك زوج سدات ما، حتى 10 اورو قادرة نشري لك بها شدامه. اي حاجة بغيتي تعاوني بها الله يرضي عليكم عاونوا بها. رانا كراس، خو امال راه جاي من اوروبا باش يجي لهاتاي spécial، على خاطر كاين في هاتاي بلايص jusqu'à maintenant عاد البارح باش بداو يجبدوا، مازال ما وصلوا لهمش الهلال الاحمر مازال، وهما اللي حدود سوريا، اللي حدود وين مشيت انايا، تعقلوا لا مشيت انايا vacances تما، مازال ما وصلوهم شي. سمعتوا امل قال لك راه كاين شي، ما كاين اللي وصلوهم. انا واش داني مشيت 15 ساعة وانايا طريق ونمشي ومانيش عارفه وين غادي نبات، ومانيش عارفه هو اسم غادي ندير، ومانيش عارفه واش داني صح ولا لا. وكان وصلوا لهم الهلال الاحمر، علاش هي تبقى تبكي تقول لك الحمد لله راه وصلوا لهم وخصاي ما كان لها. هي تامنوا في الزلزال، في الزلزال نتوما خطره تبقاو تعطيونا الكلام تجرحونا به. بصح معليش، هي تخيلي نهار الزلزال غدوه لي مشات تخدم، مشات للبازارات تخدم، وانا نعيط لها قلت لها انت راكي مريضه ولا كيفاش تخدمي؟ قالت لي سندس شكون؟ قال لي غير غدوه من غدوه كي نجيبوهم لداري واش نوكلهم؟ قالت لي ما غاديش، غادي نصرف شحال من عائلة. قالت لي شحال قدني؟ قالت لي خاصني نخدم باش نصرف عليهم. تبكي وتخدم، تبكي وتخدم. قطعت لي قلبي، والله الا قطعت لي قلبي. C'est vrai كما قال كل واحد، بصح كاين الولايات هذوك تاع المنكوبين هذوك، شحال من الهلال الاحمر تواصل لهم وراهم دايرين لهم قيطونات وراهم جايبين لهم. وحده كاين ما وصلهم والو ساكن. ايوا، كاين الناس اللي ما وصلهم والو. دوك نمشي ان شاء الله، الى ربي كتب وطول لي عمري، نمشي ونوريه لكم ونقول لكم باللي راه تا واحد ما راه تما. اقرب مدينة متضرره. هاتاي. اكثر، قالت لك اقرب. اه. اقرب، مانيش عارفه هي ما هي اقرب، خاطر كاين شي ولايات اللي ما نعرفهمش كيما اورفا، مانيش عارفه، tellement ما مشيت لهمش، ما نعرفش شكون هي الاولى وشكون هي اللي موراها وشكون هي. بصح نعرف هاطاي هي التاليه، هي حدود سوريا. هاطاي وين كانت كيسميوها رانيا المعسكريه، هي في حدود، على بها يعرفوا العربيه. شتو صحابتي تهضر عربيه، قالت لكم ما في حدا ولا حدا، ما في ولا حدا. اي وحده ولا les influenceurs الا قدوا يديروا live ويزيدوا يهضروا الهضرة اللي هضرته ويعطيوهم الحانوت نتاوعي ولا تعاونوا في اي شيء في ال partage ولا، نقول لكم بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. ان شاء الله يكون معاهم. قسموا لي قلبي، ايه ولا لا يقسموا القلب. Déjà البارح قالت لي، قلت لك انايا باش تعاونيني مشيتي عند الهلال الاحمر، قلت لها خوكي مازال ما جا. قلت لها déjà هادو قلت لهم يبعثوهم لهاطاي. قالت لي لكم تشوفوا في ال social media وفي الحقيقة ما كانش. قالت لي تا واحد ما تواصل معاهم. قالت لي كاع الناس تمت، قالت لي بصح تا واحد ما تواصل معاهم. قالت لي نص ولادنا راهم ماتوا في هاطاي. اطفال من سوريا ولا تركيا. فيك الخير، ربي يقدرك، بارك الله فيكم. المهم البنات عاونوا بال partage، اي وحده باغية تجي هنا للحانوت تحط اي حاجة باغية نفوت عليها، بصح ما نقدرش انا كاع نفوت عليكم، je préfère تجيبوهم هنا للحانوت احسن، ياكي؟ اي حاجه، الماء، les couches، حاجة معليش promotion، ماشي مشروط تكون غاليه. مش نقول لك جيبي Molfix ولا، راهم دايرين في BIM و 101، كاين شحال من حاجة اللي راها promotion. الحليب، الماء، راه صدقه على والديك، راه صدقه عليك انتي، راه صدقه تعرض. نقدروا نجيبوا لك الدراهم، معليش. انا هذوك الدراهم غادي قبل ما نمشي انا غدا ان شاء الله، هي وخوها غادي نمشيو للسوبر تاع ال gros، ماشي اللي وريتهم لكم، واحد اخر spécial ال gros، نمشيو نشريو لهم باش نعمروا الكاميونات ونمشيو. ها هو احمد راه يشوف لها القطنيات، باغي نشريو 100 قطنيه، جاتنا 30,000 ليرة قطنيه، زادوا اودي وزيدي باش تلقايها ب 60 كشفه. شوفوا وين البلاصة في حانوتي، كتبي في جوجل، كتبي سندس دورماز بوتيك يخرج لك، سندس دورماز بوتيك يخرج لك. قال لك عبد الوهاب مازال مساعدات، كيفاش نساعدو؟ عطينا الحل. قلت لكم راه كاين، انايا راها صاحبتي راها كرات زوج تاع الكاميونات اللي تديهم لهاطاي، البلايص اللي مازال ما مشاولهاش الهلال الاحمر. اللي يبغي يعاون بالشي اللي قد عليه، الماء، القطنيات، شابويات، تقاشر، الحليب، les couches، هذيك la purée الواجده تاع الدراري الصغار، اللي كاين، اللي قديتو عليه. انا ماشي بشروط الدراهم، اللي يبغي يجي لعندي الحانوت يحط الامانة يحطهم واسم ما بغيتو، حاجة اللي في خاطرها. بغيتو تبعتوا الدراهم راهم في لما نوري لكم كي غادي نشري وغادي. اصلا انايا زايدة معاكم، انا اصلا ما غاديش نخلي صحابتي. قالت لك وحده الاقربون اولى بالمعروف، كاين بزاف عندنا في الجزائر راهم في الجوع والجوع، بصح ماشي كيف كيف اختي، دوك هذا في الزلزال من برا. هذا نقول لك في الزنقة وانت تقولي لي في الجزائر اولى من المعروف. هذو راهم برا، كيش تشوفي في اليوتيوب في التلفزيون. هذوك راه عندنا البعيد الشر، عندنا الزلزال كما اللي داروا البويره، قلتو كان راه تما. Bien sûr غادي نعاونكم نتوما، ما غاديش نعاون صحابتي bien sûr نتوما نقرب ليا، راكم بلادي. ولا المكتوب اللي غادي نخرجه نقسمها على زوج، نقسمها لكم ونقسمها من الجزائر، لا تركيا والجزائر. ام امير وحبيبه سخنت، سخنوا، سخنتي؟ شوفي انا نحيو الفيستا. سخنت. والبنات مين راني بارطاجيت لكم واحد ال link باش تدعيو لي غاية اليوم الجمعة، راني بارطاجيت لكم واحد ال link، ها هو دا راني ميبانغلياته. اي وحده باغية تخدم في الدار راه كاين هاد ال link، تخدمي غير في الدار، تشري باقه. هذه déjà تاع اللي يقراو، ماشي شركة تاع DXN، هذه شركة واحدة اخرى راه كاينه في وشركه راني هنا، هذه الشركة هنايا في قسنطينه. في قسنطينه، اللي باغية تخدم على راسها هاوده، من بعد ادعيولي تشري باقه يا تاع الابتدائي يا تاع المتوسط يا تاع الثانويه. للشرح اكثر دخلوا عندهم او سقسيو يعطيوكم، وتخلصوا بالسيمانه، normalement تخلصوا في السيمانه، ما تخلصوش في الشهر. وهذه راها ماشي شركة اوروبية ولا راه شركة جزائرية عندكم في قسنطينه، وفيها فرعين في سكيكدا وفي بجايه. ادخلوا انت كان حتى نقولوا عندك ولدك يقرا primaire، كل شيء راه عنده، بلاص ما تقرايه les cours راه عندك des باقه كاع، الواسم كاين، فروض والاختبارات راه كاين تما في هذا ال site. ادخلي هما يتفهموك. راني بارطاجيته لكم الفوق، بارطاجيتهم لكم لتحت. وما تنساوش ما تنساوش ما تنساوش، نقول لكم امل صاحبتي راني باغية نعاونها في وجه الله. Dis-nous comment faire des dons depuis la France، s'il vous plaît. في فرنسا الا تبعتي دراهم انا نشريهم لها مواد غذائية ولا صوالح اللي ناقصين غدا. اي حاجة بغيتو شوفوا، حتى 20 اورو، حتى 20 اورو راه في ميزان حسناتكم. ما تقوليش لا 10 اورو ما عندها ما دير لها، نشري لها شدامه هذيك. شحال شفتو bébé يعطيوها بالكاس تشرب الماء بال bouchon؟ شفتو واحد ال bébé مسكينه بال bouchon يعطيوها الماء؟ راه كاين بلايص اللي تا واحد ما مشى لها. ما نقدرش ندخل انا في السياسة وفي التفاصيل على خاطر ما نقدرش، خاطر يرفدوني منا في بلاصتي. اي حاجة ما نقدرش نقولها لكم هنايا في السوشيال ميديا، بصح ان شاء الله تكونوا فاهميني. اللي راهم ساكنين هنا راكم فاهميني. ها طيتا واحد ما تواصل بها. هو داك شكون اللي مشى؟ شاف بوراك، شاف بوراك مشى بدايته، وكان كانت حماية مدنية تما والهلال الاحمر. علاش هو يمشي يتواصل وها طايرها كبيره؟ الشاف بوراك ما يقدرش يتواصل معاهم كل شيء. ممكن نتواصل معاك خاص، صدقة عليك. شوفي غادي ندخلك، شوفوا هذا الرابط راه عندكم الفوق، الرابط راني مخليته لكم الفوق، اللي تبغي تخدم في الدار. غادي نزيد لكم ال numéro تاع الواتساب، اللي تبغي l'adresse ولا تبغي تتبرع باي حاجة، باي حاجة. انا هادو راكم تعطيهم لي راهم امانات في رقبتي، يعني impossible ناكلهم، راكم عارفيني. ها هو راني خليت لكم الواتساب، اللي باغي يصدق باي حاجة، 10 اورو، 5 اورو، 20 اورو، اي حاجة تقدي عليها، اي حاجة نشريوها الامان، نشريوها لها باش تعمر الكاميونات نتاعها وتمشي وتوكل على الله. وقلت لكم باذن الله الى ربي كتب، قالت لي تقدري تمشي معايا بصح ما نعرفش الدقيقة التالية est-ce que نقدر ولا ما نقدرش، يعني تقدر تديني ولا لا. الله يرضي عليكم. كلشي غادي نوريه لكم، نوري لكم الكاميونات غدا غادي كي نمشي نصرف معاها ندير لكم live نوري لكم، كلشي غادي نوريه لكم. يعني ما سندس قيساش راكي تبلعي الحانوت مع العشية باش نشوف كيفاه نجي، please جاوبيني. عمر تيمي شوفي بعتي لي في الواتساب هذا ولا عيطي لي appel. ساره تقول لك ولا راكي قريبه ليا مانيش عارفه، انتي تواصلي معايا في الواتساب نتفاهموا. انا نغرى مستنبل على خاطر المشتى. الله يقبل، هيا الله يقبل. تزيديني تجيني بلا فريم نتاعك ناكلك في هاد الليلة قدام. احلام تزيدي تلبسيها الصوالح اللي تبغي انتي ناكلك انتي تاني. هاني نقول لك غدوه لي تقول لي راه رجلي مريضه ورجلي راه توجعني ورجلي تسلخت ومانيش عارفه وما قديتش نمشي. زفتها لك سلمى، ما نقولش كلمة واسم. قال لي احمر، قال لي قلت انا كان كشنت عديتيني وجيت نخدم. سندس الله يبارك confiance، كلشي غادي تشوفوهم بعينيكم، كلشي غادي تشوفوه بعينيكم. اسيدي انا ما خاصنيش الدراهم، انا ماذا بيا تجيبوا لي مواد غذائية ودواء، انا ماذا بيا تجيبوا لي الماء، قطنيات. اصلا قطنيات حتى تعطيوني دراهم مانيش عارفه وين نشري قطنيات. كملوا، واللي راه عنده راه يبيعهم غالي، راهم يبيعهم 300 350. بغات تشري 100 حبه قالوا لنا 30 مليون، يعني 1500 اورو 30 100 حبه. شي بطانيه بالظلمه. Bilgisayarla konuştum şimdi. Bir saat sonra beni ara dedi. Fabrikası var çocuğun. İnşallah buluruz. İnşallah bulacağız. احمد ثاني راه ماشي معنا الهاطاي، غادي نشوفوا كيفاش غادي يعاون هاطاي. خلعني كي قال لي انا تاني نمشي معاك، ما مداريش يدير الخير. Sana onu zimmet yap kendine. Tamam mı? Boynumda as böyle. Tamam. سقمو. سمعتوا البنات، بارطاجيو لي ال live، بارطاجيو لي ال live. الناس اللي ساكنة في تركيا اي حاجة 50 ليرة، 50 ليرة راه شحال تجيب لي مشده تاع ما تجيب لي زوج تاع اشكم الا ليرة كاشاني سوق تريور. 3 tane. 12, 24, 36. Yok, bir tane paket ya, kaç tane Üç paket؟ paket. جيب لي ثلاثة، ها بلا ما حسبتها، ثلاثة تاع les paquets. شوفي 50 ليرة، جيب لي ثلاثة تاع الشدات تاع القراعي الصغار، ثلاثة تاع الشدات. شوفي شحال من وحدة، 32 واحد غادي يشرب منها. ها غادي يرحموا عليكم البنات. اي حاجة قلت لك 50 ليرة، ومعليش 50 ليرة قلعيها من حياتك، شريها. هاي ساندويتش احنا نشريوها ب 50 ليرة. اشري لي ثلاثة تاع الشدات وجيبيهم لي للحانوت. الله يرضي عليك، الله يوفي لك ما راكي تتمني. بشحال قطنية بالليرة؟ راها 350 ليرة وما رحناش نلقاوها. اللي عندها في الدار الزيادة باغية تصدق في سبيل الله، الله يرضي عليكم. المهم قبل الحد، يعني الحد خاص الحد يكونوا مشارجين الكاميونات. حنا اثنين نطلقوا aşkım pazartesi gidiyoruz değil mi؟ Evet. Pazartesi حنا نمشيو نهار الاثنين. البارح مشيت نتبرع لسوريا، لقيت واحد قال لي خلاص، قال لي بارك الله فيك كملنا. رحت تفرج ال live تاع البارح نوري لك، وتبغي نعطيكم الانستغرام تاع تدخلوا تشوفوا راه complet. قال لي الكاميونات كاع واحد تبرع بحانوته، تعرفوا حانوته كبير على حانوته من القنت للقنت. قال له كراجتي انتيا، ايه داروا حتى في الاخبار. قال له شوف من الباب للحيط كل شيء ديوه. قال له حصل ما تديوش كل شيء. قال له انت روح غدا كل شيء نحدده لك ونوجده لك في paquet، روح تدي مواجدين. تخيلوا، ان شاء الله ربي يكون في ميزان حسناته. سوريا راهم تدولهم ما شاء الله. السوريين اصلا غير اللي هنايا كما قال لك ما خلاوش عليهم الجهد، بلا الاوروبيين بلا. ما في قطر عاونوا التونسيين، شفتيهم طاولهم التمر للجزائر، بعثوا الجزائر. ايه. ايه شفتهم شفت البارح في شفت تيك توك. راهم دايرين شحال من دولة عاونت السوريين. الجزائريين اللي في قطر بعثوا وريهم لك، بعثوا مصر، بعثوا سوريا. الجزائريين اللي في قطر. اللي في قطر. إيه لا لا ما خلاوهمش، على خاطر بزاف اللي كانوا يخموا يقولوا شوفوا راكم عاونتوا تركيا ونسيتوا سوريا. تا واحد ما نسى سوريا، تا واحد ما نسى سوريا. سوريا وراو تركيا راهم في قلوبنا. ما فهمتش وحده، ما فهمتش. الله يعاونكم من حنايا de France راهم يتبرعوا. اي مليح، بصح هذوك التبرعات كاين شي بلايص اللي ما راهمش يوصلوهم. هذا هو الشيء اللي ما نقدرش نفهمكم هنايا. دوكا كان نفهمكم انا هنا يجيو يسنسلوني يديوني، ما نقدرش. كاين شي بلايص اللي ما راهمش يمشيو. اللي باغية تفهم وجهها الفضول تجي لعندي الواتساب نفهمها في الواتساب. ما شاء الله ويلطف ربي عليهم، ربي يجازيهم. بارك الله فيكم. ونبان نزيد نذكركم اللي راه باغية تخدم اليوم الجمعة، الرزق على ربي، ما تقوليش لا وما عنديش الزهر ولا. روحي سقسيها، هو هذا الواتساب، رابط الواتساب خليته لكم في العنوان. الضغطي وشوفي، سألي وشوفي ان شاء الله كما قال لك تبدي تخلصي وترحمي عليا وتدعي عليا ان شاء الله. بصح قالوا ما وصلنا والو. ايه كاين اللي قالوا ما وصلنا. هي دي امال قالت لي كان وصلنا. انا واش داني انا الهطاي؟ واش داني الهطاي؟ البرد والسم وكيفاش غادي قالت لك وحدت لي وحده message، قالت لي معلومات عن تبني الاطفال الرضع وينجموا يبحثوهم هنا الجزائر. Impossible. لا حنا في الجزائر وما يعطوهم لكش، كتكونش عندك. يا ويلي في انقرة ما بغاوش يخرجوهم. في انقرة قال لك مازال نخرجوهم ونشوفوا فاميلتهم الدرجة الاولى اللي يبغيو يديوهم، ولا ما بغاوش يديوهم الدرجة الثانية. من بعد عادة يشوفوا التبرعات باش تتبرعي عندك 1000 ورقة يديوك. واعر واعر. وما يكونش عندك الدراري، ما يكونش عندك الدراري في الجزائر. لا هنا غادي يعطيو الاولوية اللي ما عندهمش الدراري. دروك تمشي وحده ما عندهاش دراري ونمشي انا اللي عندي زوج دراري، شكون اللي يمدوها؟ يمدوها اللي محرومة ولا يمدو الدراري؟ بصح لازم عندك les moyens، عندك الدار على اسمك وعندك شهرية مليحة. صعيبة صعيبة صعيبة. جمعه مباركة سندس، بارك الله فيك. كاين وحده يخصها شاروخان اللي تصدقي عليها يديه، بصح حتى كيمشي يدير الخير في هطاي ومن بعد يديه. الله يسترنا يعني. ربي يجعلها في ميزان حسناتكم امين. البنات نعاود نبرح ونقول لكم الله يرضي عليكم. اليوم جمعه صدقه جارية عليكم على والديكم. اي حاجة بغيتوا تبرعوا ليها، اي حاجة قلت لكم راها الشدة راها دير 16 ليرة، ثلاثة تاع الشدات 50 ليرة. اسيدي ما تجيبليش ثلاثة، انا قبيلة قلت زعما 50 ثلاثة، عاود تفهموا الا تجيبي لي غير ثلاثة قادرة غير ب 16 ليرة، هي 10 ليرات و6 ليرات، تجيبي لي غير شده واحدة وراها في ميزان حسناتك. راها في الميزان حسناتك. ما تشريليش الماء الغالي، شري لي غير الماء تاع 16 ليره. كاين واحد راه يدير 1.5 وكاين واحد الماء اللي يدير 3 ليرات. جيبي لي غير تاع 1.5 ماما، غير كيف كيف الشركه. قالت لك وحده مديهم انت عندك حانوت، اليد وحده ما تصفقش حبيبتي. ايه انا مديت، روحي شوفي البارح وشوفي انا كي كانت عندي ساره شتي بلا ما قلت لكم، قلت لكم بلي راني قلتي لي ما خرج. نقولش، ياك قلت لك. شو قلت لك؟ قلت لك نشوفوا هكا نهضروا معاهم يزيدوا يعاونوا باش نقدروا لهم. قلت لي ايه أنا قلت لها وحدي لا. ايه قالت لي ساره قولي لهم باش يعاونوهم. قلت لها اللي يبغي يصدق يصدق. بصح دروك جات في صاحبتي وزادت لامنتني البارح، قالت لي قلت لك ما غاديش يوصلوهم، وزادت خربت لي في عقلي. قالت لي كاين الناس اللي مازال، قلت لهم ها هضروا. زادت فهمتني في الواتساب غاية الغاية، راني فهمت. Alors باش الكاميون ما تمشيش خاويه، الله يرضي عليكم، impossible غادي تكون تمشي خاوية على خاطر كاين ناس الخير. وثاني غادي ندير في story في الانستغرام اللي يبغي يعاون بالشي اللي قد عليه، ان شاء الله ربي يكثر خيرهم. وقالت لي اختلفت، قالت لي قولي لهم اللي يبغي يعاون. قلت لها انا من البارح تاني رانيا المعسكريه قالت لي جيبي لي فيديو باش الناس تتهز راسها. قلت لها عافيهم اللي بيكون عندها ضمير وتبغي تصدق باش حتى نقول لها انا صدقي. دروك انا راني نطلب على خاطر c'est vrai صحابتي شفتني، وزيد راهم كاين بلايص اللي ما انا تقلقت كي البارح مديت، معليش راها مكتوبهم مشى، ما نبقاش نخمم كيما هكا، مكتوبهم راه مشى. انا déjà كنت نخمم عليهم tellement، قلت لها انت خوك مازال ما جا، قلت لها نسبق هادو نعطيوهم، قلت لها هادوك تاع حداي ام، وقلت لها déjà راهم ميتين بالشر هذه 4 ايام، ونزيد نستنى خوك باقي له يومين باش يوصل. قلت لها الناس غادي تموت بالشر. انا كان عندي تفكير تاع هكا، فهمتوا؟ بصح الكاميونات ما راهمش يوصلوا لبلايص كاع، الهلال الاحمر ما راهش توصل لبلايص كاع. قالت لك معناتها واش معناتها شده؟ حنا صح ما نقولوش شده، حنا نقولوا fardeau. Fardeau مزيانه، عندي الترجمة هنايا fardeau. Fardeau يوميات ريما في تركيا، fardeau يعني الشدة فيها 6. نقولوا fardeau. هي fardeau اي حاجة، ماشي بالك les couches تلقاي على حساب les moyens تاعك، على حساب تلقاي les couches على حساب دراهمك، جيبي لي fardeau كوشة هكا. كيفاه؟ Fardeau كوشة. شنو هي كوشة؟ Les couches. ايه les couches. Fardeau les couches، اي حاجة اي حاجة. La paquette d'eau، la paquette d'eau. ها ما جايش نديرها قرعه وحده بردي، قرعه وحده نشربها بوحدي. انت واش قلتي لهم المدرسة هذه اللي يقراو فيها؟ فهمتش معناتها شقالت مديحه صح. مديحه عطيوني contact نتاعها، بالك كي نمشي عاود نتواصل معاها، نمشي نشوفها، نمشي الا راه محتاجه كاش حاجة نديلها. يا ربي سيدي. واش درتي لهم تاع القراية دوكا؟ ما فهمتش. ايه تاع القراية. ورا ال numéro هذاك اللي يروحوا ليه. الرابط راه الفوق، الرابط تاع القراية اللي تشريو باكيتات راه الفوق الرابط. هاد الواتساب اللي حطيتهم لكم لتحت تاع الخدمة، اللي يبغي يتبرع بكاش حاجة، اللي يبغي يجيب لي اي حاجة لهنايا، الامانة اللي بغاها كما قال لك غادي نوصلها الامانة وتشوفوها بعينيكم. بغيتو حتى تكتبوا اسوماتكم فوها، كتبوا باش كي نوري لكم باللي راها شفناها، راني درتها لكم في الكاميون تشوفوها بعينيكم. الا بغيتي تكتبي حتى اسمك فوقها كتبي باللي زعما سليمة، كتبي سليمة، عايشه كتبي عايشه، احلام كتبي احلام، اللي بغيتي كتبي باش كي ندخل شوفي باللي راهم داوهم. انا ما عندي ما نديو، انا وراجي ما عندي ما ندير بالشدة تاع الماء و les couches. زعما راني نقول لهم، وحده قالت لها كدابه، les couches ندير بهم بناتي كبروا راه في البلاد. انا تاني غادي راني نكوتيزي كيما اللي غادي تكوتيزي وانتم بالك انا كثر. كل واحد على حسب ما قد، الرزق على ربي. سندس راني هنا في اسطنبول، وين المحل تاعك نجي نعاون باه نقدر ان شاء الله. فروه شوفي كتبي سندس دورماز بوتيك في جوجل يخرج لك، انا محلي في باكركاي. ها هو هذا الواتساب تاع الحانوت، ابعتي نبعث لك localisation تاع الحانوت. ان شاء الله يكون في ميزان حسناتك. واليوم الجمعة ان شاء الله ربحه يرحم لك والديك ويرحمك كما قال لك، يوفي لك ما راكي تتمنايه. ايه كي نمشي ان شاء الله دوك نشوف مديحه، اكيد خاصني نشوفها. نعرفهاش هذه مسكينه حتى هي كانت عايشه غير في الزنق، قالت لك دارها طاحت. معليش نمشيو، اللي بغات تخدم تخدم، واللي بغات تبرع هو هذا ال numéro. راه راني نهضر بالعربيه، normalement كاع الناس فهمتني. الرابط تاع الخدمة راه الفوق، والواتساب تاع اللي يبغي التبرع هو هذا لتحت، هو هذا اللي يبغي يبعث اي حاجه. وقلت لكم ماشي مشروط دراهم، انا باغي نعمر الكاميون، اي حاجة باغيين تقدري تجيبيها لي انت، تقدري تعطيني دراهم انا نشريها. و je préfère الا راكي ساكنة هنايا تجيبي نتيا صوالح. وكان حتى مستعملين، راني نقول لكم حتى مستعملين، ماشي مشروط القطنيه تجيبيها لي بال ticket، كان حتى تكون مستعملة ماشي problème. فهمتوا البنات؟ بارطاجيو le live s'il vous plaît. انا في اسطنبول. قولي لهم يعطيكم الصحة اللي بحثوا، déjà كاين زوج. صح، ايوا بارك الله فيكم اللي بعثوا، نقول لهم ان شاء الله يكون في ميزان حسناتكم، وان شاء الله ربي يوفي لكم ما راكم تمناو، وان شاء الله تعرض عليكم هاد الصدقة. ان شاء الله يا ربي. رحنا ماشيين نتواصلوا مع الناس اللي تا واحد ما وصل لها، الناس اللي مازال ما وصلوا لهاش، يعني الهلال الاحمر اللي مازال ما وصل لهاش. تبغي تلعبي تتبعتي فلوس ممكن، ماشي problème، ماشي problème، لكن قبل نهار الحد، قبل اليوم الاحد، قبل نهار الحد، على خاطر الاثنين نقلعوا ان شاء الله في الطريق. اي حاجة. والناس اللي ساكنة هنا يعني نقول لكم معليش، فردما كيفاش تقولوا؟ فردومه. فردومه. déjà اصلا تما كاين بزاف السوريين في هاطاي، كاين بزاف السوريين، كاين بزاف السوريين في هاطاي، على خاطر حدود. الله يبارك ما شاء الله، كما قال لك نفتخر انني جزائرية. قال لك الجزائريين هما الاولى اللي عاونوا سوريا، وهما اللي زعما اكثر شيء اللي عاونوا سوريا. الحمد لله. الكلمة الطيبة صدقة، الله يكون في عونكم، الله يفرج عليكم محنتكم، آمين. بارك الله فيك حبيبة. فاطمة أمير تسكني هنايا؟ شوفي بعتي في الواتساب سارة تفهمك. إلا راكي ساكنة هنايا تجيبي لي الحانوت أمانتك، إلا تسكني بعيدة بعتي دراهم. كان غير كنت معاهم انا تاني نقول كيما هكا، كان كنت معاهم بصح مين ماهوش بناتي نمشي نعاون صاحبتي ونوقف معاها. Pardon. Zaten teknik kısımdaymış. Tabii pazartesi günü yola çıkacak. Bir de çadır lazım. Halde var mı? الله يهديكم Tanıdık يا çadır مشركات satın. الفم، مشركات الفم خليهم شكرا. يهضروا. كيما شريت عليك la même chose، والله ما راني عارفه. Ömer'in abisi gönderdi. Pil iç çamaşırı. Çocuk. يا لار باش لتر خاصهم الزيت. شوفوا تاع 5 لتر، غادي كتبت لي امل صالح اللي راهم باغيينهم. الزيت تاع 5 لتر. وسم اشكم يا باش لتر دي. لا لتر، قالت لك ماشي تاع 5 لتر، تاع لتر باش لتر ديال bir litre. لتر. قال لك الزيت تاع لتر، ما تجيبوش تاع 5 لتر. اللي باغيين يجيبوا لي الصوالح الحانوت الزيت تاع لتر. Süt 1 litre. آه، Çocuklar için. الحليب للدراري الصغار تاع لتر. Kalem pil. Les couches. Les bandes. Bu ne؟ İç تشادر انا ما çamaşırı. نلقاش لهاش تشادر، فنر. Impossible. قالت لي هذوك وين الخيمات، هذوك الخيمات وين نلقاهم فنر. لها؟ Pil. Ne? Fener var ya şimdi ışık yapıyor. Elektrik yok çünkü orada. فنرنا ايه لامبولات، هذوك لامبولات تاع les piles، هذوك لامبولات كيفاش يقولوا لهم ساره؟ شنو هما؟ L'ampoule. هذيك هذاك كيما El feneri aşkım. El feneri. هذا واش Arapça. Ha Arapça. لا لا l'ampoule. ها كي la torche. La torche. ايه هذيك هاك شغل البوله هكا تشعلي هكا ايه، بصح ما تمشاش بالضوء، تمشى Les piles. ب les piles تاع اللامبا. يقولوا لها بالعربية. نسيتها كيفاش يقولوا لها. هيا جوز قالت لك نبعث لك ال slip تاعي. هذا صار لها مكمل اثرك اللي زفتو الصبابة تاع العراس ولا غوبدي سوا غا وحدين فيهم. وين ما تمشي تلقاي راسها. هاي قالت لك la torche. La torche كيما Büyüğü هكا. var, küçüğü var. صغيرة كبيرة كش ما كانت هذه، خاطر ما عندهمش الضوء. لامبا la torche، ايوا غير كيف كيف. ها la torche هذه شحال راها دير؟ Büyükleri var. لا كضرب ولا رخيص، 20 ليرة رخيصة. صغيرة دير 20 ليره. المهم الصوالح اللي تشوفوهم يستعملوهم. ايش؟ مم. هي الكبيرة كيما هكا هاول. خاطرك سموها lampe électrique. La torche، lampe électrique، بلا ما تخرج على خاطر ما عندهمش وين يشارجيو. السلام عليكم. Pil ne؟ Pil aşkım, içine koyuyorsun ya, pil pil. Pil, batarya. Les piles انا نشريهم نجيب لها les torches. L'ampoule هي صايرة راني نيشان ضوايات. هذاك اسمه نيشان. Non، هذا راكم دخلي غير non حبيبتي، دخلي غير non. انا دوك نزيد لهم من هادو، دوك نزيد من هادو، بصح مانيش عارفه كيفاش غادي يدخلوا الضو، غادي يتمشاو بال prise. انت قلتي لي ايه، انت قلتي حبيتي وسترين، حبيتي lampe وسترين. البنات، انا اسمي في وستريون راني بلوكيا ياكي. راني مبلوكيا. ماشي انتي، عطيت الاسم الاخر. Aynen. أنا aynen بلوكيا. kardeşim, aynen. قلتي لي مدام؟ بصح يسقسيه الا راه هنايا داك السيد. Çıkartacağız tabii Allah izniyle. Dün bir tane çıkarttık. كاين وسترين ولا الريه ولا ماني كاع. Pazartesi de çıkartacak. جمعه مباركه، merci beaucoup. كاين غير هذا حبيبتي. Eksikleri Türkiye mi tamamlayıp فيها pazartesi شفايفة؟ tıra yükleyip Allah izin verirse biz de نصلح الزيت Hatay'a doğru gideceğiz والافعال الزين pazartesi. والافعال، merci beaucoup. بلا مزيتي، بلا مزيتي، كما قال لك بلا مزيه. Pazartesi inşallah gideceğiz. Tırdan böyle. المهم اي حاجه قديتو عليها، اي حاجه. Abi Ha. Western Union normal? Ben? Yok. O arkadaş Evet, ama evet, o evet. burada bir sorsana, akraba gitti falan. Yok, burada. ولا هنا. يعطي صحة مدام. ضوايه، ربي يعطيك على حسب قلبك حبي، merci beaucoup البنات. تعيشي بسلامة. اللي ما يقدرش يشارك، يشارك لي غير بال partage، بالك تكوني فعلت خير الوحدة راح تشوف وتعاوننا باللي قدت عليه. قلت لكم كان غير شده تاع ما ماشي problème، كما قال لك هذيك الماء ما كانش الصدقة جارية كما الماء، ما كانش كما الماء، هما خاصهم الحليب Bugün les couches. aldığımız fişi burada, yani insanlar inanmıyorsa Hangi fiche؟ dün alışveriş yaptık ya, ne aldık, hepsi burada yani. Aşkım والله راه daha iyi. Ha, onlar da olabilir. Hani اه قال لي زعما البارح اللي الفيش اللي شريناهم nasıl ديناهم، gönderecek قال لي sana؟ هو ده ال fiche. Hep burada, hepsi burada. البارح اللي شريتها ماما. Hep هذه la fiche تاع البارح اللي شريتها، اللي مديتهم الهلال الاحمر. ها هاد الصوالح شنو ندير بيهم كاع في داري تبرادي؟ هادو راني ديتهم و déjà درت لكم، وريت لكم، درت story باللي راني مشيت وراني ديت لهم، وهذا ما يليقش فيه اشهار. انا عاود نوري لكم، بصح هاد الخطرة كي غادي تعطيوني ما نذكرش اسماواتكم، على بالي بلي ما تبغيونيش كي نذكر اسماواتكم. غادي نوري لكم بلي مشينا ورحنا شرينا وراني نديكم معايا. هاودي بواحد تا حاجة ما غادي يديها معاه، تا حاجة ما يديها معاه. قبيلة تلقى واحد ال sachet معمره، قالت لك 200 الف دولار، قال لك واحد شحال هو يلم فيها، وين راه؟ خلاها تحت التراب ومشى. ايه دوك نعطيها انا الفيستات، غير ما تخافيش، انا تاني دوك نتبرع، غير ما تخافيش. انا عندي شوية العريان، كان عندي غير سخون تبرع بهم كاع، كان عندي غير هكا الحامي الحامي، هادو دوك نتبرع بهم، هادو تاع هادو كنت هادو تبرع بهم. هذا حامي، هادو دوك نتبرع بهم. ياكي ساره، هادو راهم حاميين والله. راه قلت لي جوز شكون هادو دوك نمدها لهم، شوفوا حاميين. Ne yapacağım ben? Battaniye bence. O da giysinler, sıcak tutuyor. Hani şey, ها شانيل، قال لي الناس تبرع بالقطنيات، هي تبرع ب la marque، يضحك عليا. علاه كتبي فيها غير شانيل وصافي، ما فيها لا سماق لا والو. هذاك حتى تكون في فرنسا كيفاش تتبرع؟ ها هو هذا الواتساب، بعتي في الواتساب نقول لك كيفاش ديري. وحده قالت لك نصابه، يا صح راني نمشي ننصب ومن بعد دوك تشوفيني كيش غادي نصب على الغاشي. يا ربي الناس ما كما قال لك ربي يبعث رزق من الفوق، هو لتحت يقطع لك الخير، هو هكا كاين اللي يبعث لك الرزق ربي من الفوق، هي يجي عبد من التحت يقطع لك خيرك. مثلا زعما تديهم، زعما تربحي فيهم، زعما مثلا الناس خودي الامانه، تعرفي شي هي الامانة؟ امانه تعرفي شي ما تربوش على هذا الصوالح يا سندس والله. امانه اصعب شيء امانه. روحي كما قال لك ديري حاجة كذبي وما تمشيش تاكليها. حق الناس، حق الناس مشي ناكل الامانة. هي ماشي تصدقهم على اساس تعطيهم الناس اللي محتاجين، وانا نمشي نديهم. صدقت وانت ديتيهم. يا ويل، هي ما هي حسبت لها صدقه، حسبت لهم صدقه. بصح انايا كما البارح انايا كي مشيت على الهلال الاحمر تسبقت لي صدقه، تصدقت لي. هما مشاو داوهم الناس اللي يعرفوهم ولا داوهم هذاك الهلال الاحمر. الا واحد ما ولاش يثق في الهلال الاحمر alors صاير حنا وصلنا لاخر الدنيا. بصح قال لك راهم يصدقوهم يمدوهم، بصح ما همش يوصلوا لكاع البلايص. انايا شا غادي ندير؟ البلايص اللي ما غاديش يوصلوا لهم الهلال الاحمر غادي نتواصل معاهم. هذا ما كان. قالت لك نصابه. فاش ننصب في 10 اورو، نصب في 20 اورو، نصب في شده تاع الماء. لا تبرادي ربي وكيلهم. يا ويلي انا خطرات حاجة هكا كيما نقولوا نضطر par exemple باش نسلف على ساره، نكون نضطر ما عنديش الصرف ولا ما عنديش ولا نهار ال week-end ولا ما عنديش، انا نبقى نخمم فوق نردها لها، نخمم فوق نردها لها. غير تسلف وين عاد امانه. ربي يجعلها في ميزان حسناتك، امين يا ربي. واحد شرا يدي الناس تموت وانا نمشي نسرق.